سمك بعده بترابه، بعده بحشائه ويا خردل. عندك هنا بيض غنم بالمكسرات والحامض، و خلينا نقول يا بيض. عندك هنا فلافل بالخردل ومكسرات.